البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هانيين؟ اموركم بخير؟ باغية ندير املو البنات، تنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. غنشارك معكم املو تيجي زوين. واحد الصديقة ديالي وراتني كي ندير الطريقة ديال املو. هذا العسل كاوكاو غادي نحمرو، غنقشر النص ونص نخليه بالقشور ديالو. الزيت ديال الذرة اللي غادي ندير، ما غاديش ندير الزيت ديال العود، خفتو يجي شوية قوي. الزيت ديال الذرة تيكون خفيف، غندير فيه كاس، راني حطيت كاس والزيت ديال الذرة تيكون خفيف البنات. هنا كاوكاو غادي نحمرو، من بعد غادي نشوفوا الطريقة ان شاء الله يا ربي. باغية ندير املو وباغيه نشارك معكم، درتو الصديقة ديالي جاها زوين. هاو البنات كاوكاو هاني حمصو في الفران، نص غادي نقشرو ونص غادي نخليه باش يعطيني داك اللون زوين في الاملو ان شاء الله يا ربي. الفران سخنتو مزيان باش ما يعذبنيش، باش دغيا تنحطو كل شوية، مرة تنحركو ما تيتعطلش الواحد. دغيا سخنتو مزيان، ايوا صافي. النص غادي يتقشر والنص نخليه بالقشور باش داك اللون اللي بغيت في املو نلقاه ان شاء الله. من بعد نشوفوا الطريقة، نخليه تيبرد دابا عاد نقشر. البنات هنا كاوكاو قشرت النص وخليت النص، وهنا عندي الزيت ديال الذرة والعسل، ها هو العسل. وهذا الفنجان الصغير غادي نعبر به العسل، ما غاديش نديرو كامل باش ما يجينيش حلو. وهذا الفنجان هذا راه تيهز 4 المعالق، هذا الفنجان الصغيور تيهز 4 المعالق ديال العسل. هنا فين غادي نطحن كاوكاو، وها هي هذه ديال Moulinex فين غادي نطحنها ان شاء الله يا ربي. وهذا كاس ديال Moulinex، من بعد فاش نكمل غادي نطحنو في الكاس ديال Moulinex ان شاء الله يا ربي. ها هو البنات كيطحنتو تيطلق الزيت كاوكاو سبحان الله العظيم. طحنت المرة الاولى وكذا المرة الثانية. شوفوا الخليط ديال الكاوكاو، وهنا غادي نكمل من بعد نحطو في هذا الكاس ديال Moulinex. صافي البنات كاوكاو ها هو طحن، غادي نسبق الزيت الكاس. ما يمكنش نديرو كاوكاو عاد نديرو الزيت كاس، ما غاديش هذا، وعاد ندير كاوكاو ونطحن، عاد ندير العسل. اخر حاجة غادي ندير العسل البنات. ها هو البنات درت الزيت وكاوكاو، درت الزيت وكاوكاو مع شاد portable بايد، وهذا الزيت وكاوكاو، وغادي نطحنو دابا. من بعد ندير هذا الفنجان غير ديال العسل. ثم يا البنات خليط طحن شوية. دابا غنحطو العسل، هاد الفنجان هذا ها هو، ما بغيتش ندير العسل كامل باش ما يجينيش حلو بزاف، انا ما بغيتو حلو بزاف، باش تعجبني انا املو الصراحة. وغادي نطحنو. صافي البنات، ها هو املو. هانتوما البنات شوف كي جا زوين. ولكن البنات راه زدت كاس اخر كما داك الكاس اللي حطيت ديال الزيت، راه زدت كاس، وداك العسل اللي بقى ليا حتى هو زدتو. الصراحة جاني عاقد بزاف بزاف، يعني ما بقاش الدور سميتو هذا الكاس، ما بقاش تيدور الخليط. صافي، وزدت كاس ديال الزيت بحال داك اللي شفتو معايا، وداك العسل اللي بقى. جات الحلاوة مقاده، جات الحلاوة مريقله، واملو جا زوين تبارك الله، ما شهيتكم فيه. ايوا تنتمنى تتبعوا هاد الطريقة، راه الصراحة املو زوين، غير واحد تيعجز باش يدير شي حاجة في الدار. هادشي اللي كاين، وبالصحه والراحة. هانتوما شوفوا الخليط كي جا تبارك الله، جا زوين في الحلاوة. بالنسبة للعسل الجهد ديال 200 غرام، هذيك ديك القريعه الصغيرة تتهز 200 غرام ديال العسل. شفتوا، وكاوكاو درت نص كيلو البنات، والزيت راه زدت كاس اخر بحال داك اللي كنت درت معاكم فاش وريتكم، كاس اخر يعني جوج كيسان ديال الزيت، وداك العسل اللي بقى ليا حتى هو كملته. جا داكشي بالحساب.